صباح الخير عليكم، نهاركم مبروك، رمضان كريم، كل عام وانتم بخير والأمة الإسلامية كامل بخير. راهو جا سيدنا رمضان، ربي يتقبل منا الصيام والقيام وصالح الأعمال إن شاء الله يا ربي. راح نجوز معكم la routine تاعي في رمضان. على بالي طولت الغيبة عليكم، بصح راح نعوضكم ان شاء الله في هذا رمضان ما خير ان شاء الله. انا والبنات كما شفتوا راني بديت معكم la routine من الصباح. راح نصور معكم كل حاجة بال détail، واش ندير نصور معكم. Restez branchés، ما تنساوش اللي ما اشتركتش في القناة تشترك وتفعل الجرس هكا باش يوصل كل جديد وزيدي تدعمينا. Alors البنات كما قلت لكم restez branchés ويلا. Alors البنات كما كنتم تشوفوا خرجت نقضي واش راهو خاصني ونعاود ندخل للدار، نروح نكمل شغالاتي ونولي معاكم. Alors واحد سخانة اليوم، سبحان الله، ربعت قبل الوقت، يعني ماشي قبل الوقت، هذاك هو وقتها، بصح يعني سخانة catastrophe. غير كملت شغلاتي دخلت directement للكوزينه، يعني بعد ما كملت واحد الشغل صغير اللي كنت درتو في الدار دخلت directement للكوزينه، بديت في فطوري اللي هو كانت الحاجة الاولى كنت درت شوربة كما شفتو، كنت درت فيها عكري مخدوم في الدار، ودرت فيها شوية زبدة وشوية تاع زيت. كنت حابة ندير سمن ما لقيتش سمن. L'essentiel على بالي بلي كامل تعرفوا ديروا شوربة، ولكن برك حبيت نشاركها معكم. هنا كنت مزروبه، قليت كلش على جهة، يعني درت بارد في بارد ومن بعد هاتيك غلقت عليها. الشوربة تاعي درت فيها كما قلت لكم العكري تاع الدار، درت فيها شوية زبدة وشوية زيت، درت فيها حبه زروديه، حبه courgette وحبه تاع بطاطا، ودرت فيها شوية تاع كرافس، وبلا ما ننساو اللحم كما حبيتو غنمي ولا بقري، كل واحد واش يبغي. هنا درت فيها شوية تاع قزبر، كنت درت شوية تاع بصل مسكرفج اللي كنت انا نسيت وما صورتوش معاكم. كما قلت لكم كنت مزروبه وكنت retard، درت كلش بارد في بارد، يعني كنت مزروبه وهكا قلت والله ما نراطي نصور معاكم ال premier jour تاع رمضان باش نقول لكم صحة رمضانكم، كل عام وانتم بخير ان شاء الله يا ربي. بعد هذيك ضفت لها les épices اللي كنت درت فيها كركم، راس الحانوت، قرفه عود وعكري بودغ. وكل وحده تقول لنا كيفاش فات عليها ال premier jour تاع رمضان، est-ce que نضرت est-ce que لا لا، تقولنا واش دارت وصفات، يعني كاش وصفه جديدة ولا حاجة. واذا ما كانش فيها احراج كل وحده تقول لنا المنيو تاعها اللي دارتو ال premier jour تاع رمضان، واش دارت واش طيبت et tout، حتى تحليات وكامل. كما شفتوا قلت لكم كنت ضفت les épices، درت لها العكري، وبلا ما ننساو كنت درت لها الملح aussi. انا الشربه دائما نطيب قيس يومين، يعني هاد العبر اللي درتو انا ندير قيس يومين، تقعد لي حتى ل 3 jours، يعني 3 jour تقعد غير شوية ماشي بزاف. هذه اذا كلينا، ويعني اذا ما كليناش تشد لي 3 jours. كل وحده وكيفاش، كاين اللي طيب كل يوم، كاين اللي طيب نهار بنهار. انا شربه نطيبها نهار بنهار parce que نديرو قيس يومين. من بعد قليت كلش بارد في بارد كما قلت لكم، قليتها très très bien، يعني حتى ولات هذيك الريحة تاع الشريبه تنفنف هكا من برا، كانت يعني الريحة تاعها تشهي. كما قلت لكم قليتها شوية شوية، ومن بعد هذيك درت لها غير شوية تاع الماء دافي، plutôt سخون، قليتها، زدت قليتها شوية، خليتها تقلى. من بعد مرقتها كامل وغلقت على la cocotte، خليت هذيك la cocotte اللحم تاعها يطيب ومع الخضرة وكامل، ضفت لها الحميصه وغلقت عليها خليتها طيب. من بعد ما طابو ضفت لها المرمز، وبلا ما ننساو طماطيش مطحونه. من جهة واحدة اخرى رحت للطاجين الحلو تاعي اللي جبت لكم وصفه بنتها الهبال تاع الدنيا، وصفه بزاف هايلة توالم حتى في العراس، يعني بنتو عراسي. الوصفة واش راح نحتاج فيها؟ راح نحتاج فيها كيله تاع فواكه جافة بزوج كيله تاع سكر بزوج كيلات تاع ماء، كيله تاع فواكه جافة بكيله تاع سكر بزوج كيلات تاع ماء. يعني الفواكه الجافه اللي متوفرة عندك. عندي عود تاع قرفه، عندي مغرفه تاع la vanille، وعندي مغرفه تاع ملح باش نساوي البنه تاع طاجين الحلو. وبلا ما ننسى نص كاس تاع مزهر، وبلا ما ننساو ثاني نص كاس تاع عسيله. في الطنجره تاعي كنت درت كيله تاع سكر مع 2 كيلات تاع ماء، درتو بارد في بارد. ضفت له مغرفه كبيرة تاع زبدة ولا مارغرين، ضفت له هذيك المغرفه في العود تاع القرفه ومغرفه تاع la vanille ومغرفه تاع الملح. درتهم يغليو فوق النار. كي بداو يغليو كنت قصت لهم تفاح. انا ما كنتش طيبته من قبل، باش نديرو غير مع الطاجين الحلو باش ما تقعدليش la sauce تاعو وحده. ايا طيبته en même temps مع طاجين الحلو. كنت درتو غير بدا يغلي قصتو في هاد الشربات هذايا تاع طاجين الحلو. قصت هذاك التفاح تاعي، خليته يطيب يعني bien، ومن بعد تيك نحيته. من جهة واحدة اخرى رحت الفواكه الجافه تاعي، كنت شلتها très très bien بالماء بارد، يعني عادي. نحيت العينة وحدها parce que على بالكم بلي العينة تطلق الكحوليه. درت هذيك الفواكه الجافه بعد ما غسلتها درتها تفور. انا مولفه ندير لها الماء سخون، كيما تحبوا ديروا لها الماء سخون، تحبوا ديروها تفور. من الاحسن الكيوي وكامل ديروا لهم الماء سخون باش يقعدوا لكم طرايه. لهنايا كنت بعد ما نحيت هذاك التفاح وغلالي هذاك الشربة تاعي، قصت الفواكه الجافة هي الاولى. من بعد تيك وين بدات تنتفخ وكامل قصت لها العينه. في الاخر كامل كي شفتو طاب قصت له هذاك النص كاس تاع ماء الزهر ونص كاس تاع العسيله وطفيت عليه. بنتو قلت لكم بزاف هايلة، وهذيك العسيله راح تخلي فيه واحد le goût بزاف هايل وبزاف شباب، و même la sauce تاعو راح تجي عاقده تجيكم ما شاء الله. وال deuxième plat اللي كنت درت فيه جلبانه باللحم، كنت قصت اللحم والبصل وشوية تاع الزيت والعود تاع القرفه، يعني درت كمية غير صغيرة هكاك وما كليناش، يعني ما قدرناش. تعرفوا النهار الاول كامل غير الانسان يتشهى برك، ما كلينا والو. درت له شوية تاع الكركم كما قلت لكم، درت له شوية تاع الزيت وخليتهم يتقلاو. بعد ما تقلاو très très bien غلقت على اللحم، مرقته وغلقت على اللحم خليته يطيب. من بعد قصت الجلبانه. كما تعرفوا اللحم بكري يطول في طيابو، c'est pour ça لي غلقت عليه في la cocotte، خليته يطيب très très bien، ومن بعد تيك ضفت له الجلبانه. من جهة واحدة اخرى اللي كنت خدمت les tartelettes ou bien tarte aux fruits. La crème كانت واجدة من قبل، المرة الجاية نشاركها معكم. كنت درت crème diplomate، يعني اسهل منها ما كاش، وتجي même بزاف بنينه، وكل واحد واش يحب. هنايا كنت درت لها l'arôme تاع ال fraise باش تجي le goût فيها تاع ال fraise، وديكوريتها بال fraise والتفاح. جينا كانت خلاصت لي، يعني جاو بزاف بزاف بنان. هنايا ديكوريتهم خفيف خفيف parce que كنت درتهم قبل الاذان بواحد كيما يقولوا واحد 20 minutes هكذاك. درتهم à l'avance باش يبردوا، c'est pour ça لي شغل ديكوريتهم هكا خفيف ظريف. هنا خويا ربي يحفظه غير شافهم عينيه نحلو، قال لي دبري راسك، حقي حقي ما تنسايش. ربي يخليه لي ان شاء الله. هنايا كيما شفتوا قلت لكم عمرتهم، درت لهم la gelée من الفوق وخليتهم يبردوا. وهنايا رحت وجدت la table تاعي. هاد العام بدلت فيها شوية، يعني ما شريت ال service، ال service تاعي مازال جديد و même عندي بزاف الماعن، alors ما عنديش وين ندير وغير خسارة كما يقولوا. وكما تعرفوا السنة الماعن راهم غاليين بالبزاف. هنايا كنت بدلت حاجة واحدة برك، اللي شافت la table تاعي تاع l'année passée ومازال شافي عليها تعرفوا شنو هي. بدلت les sets de table، درت هاد la nappe اللي فيه chemin de table و les sets de table هادو carrés، كنت خيطتهم شغل في نفس النهار، خيطتهم تاع خفيف خفيف. ان شاء الله تكون عجبتكم la table و même يكون عجبكم la nappe. حطيت كل شيء في بلاصتو هكا باش يجيني ساهل كي نبدا نحط في la table. وهنا وريت لكم la table كيفاش كانت. شوفوا ما شاء الله، deuxième plat هذايا اللي كنا درناه بالجلبانه واللحم، la salade. ما صورتش معكم البوراك اللي نسيتو، كنت درتو غير بالبيض مغلي والفرماج، يجي بزاف بنين، يعني essayez اللي jamais درتو. الشريبه تاعنا كنا يعني هنا وقت الأذان كان أذن. اللهم أدمها نعمة واحفظها من الزوال. ربي يتقبل صيامنا وقيامنا. ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في روحكم، تهلاو في صحتكم. ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo تاع اليوم، يعني خفيفة ظريفه، ما حبيتش نطول عليكم وما حبيتش aussi ننساكم، يعني حبيت نطلع عليكم في النهار الاول. المهم ان شاء الله تكون عجبتكم la vidéo. ما تنسونيش بال j'aime وال commentaire، واللي ما اشتركتش في القناة تشترك فضلا وليس امرا. ربي يدوم اللمة والمحبة وربي يصفي القلوب ان شاء الله يا ربي. المهم تهلاو في روحكم، تهلاو في صحتكم. الى فيديو قادم ان شاء الله. سلام.